هيك. وكان الصراحة كل ذكرياتنا حلوة، كل اوقاتنا كانت حلوة، كانت تحجز لي الصخرة وبتحرق ايديها بالصودا الدجاج وهي عم تقلي لي اياها، وعملت لي احلى اكلات وقضينا احلى الذكريات، وكوننا تبعتنا لانه انا كمان لما سافرت ما عدت رجعت صار عندي ظروف مختلفة، ونحن دائما بنعيش بالحياة يعني محطات، مرات بندخل بالشغل زيادة، مرات بنبعد شوي، إذا عندنا مشاكل بيكون يعني مشاكل يعني اجتماعية، بيكون بدنا رفقة حوالينا، أصدقاء حوالينا. يعني كل أوقاتنا كانت لطيفة وحلوة، وأحلى ذكريات وأحلى أوقات وأحلى أيام. وكثير استغربت اللي قالته، وحياة الله بتصدقوا وراس بابا اني فكرت اللي قالته AI. انا قلت مستحيل يكون هيك عم تقول شيء يعني حتى مش منطقي، فكرت اول AI حدا متبلي عليها، بعدين قالوا لي والله مو تبلي، هذه حقيقة. واستغربت على كل حال كثير استغربت. ما في بيننا الا كل الايام الطيبة. أكيد. وهي ما عملت غير كل شيء حلو وانا كذلك. هلا خلصنا.